ما تزعلش، ما تزعلش لما تعمل حلو وما يتقدرش، وما تزعلش لما تتعب عشان خاطر حد وما يحسش بتعبك ولا يقدرك، وما تزعلش لما بتفكر في حد وهو مش فاكرك، وما تزعلش على اي احساس حلو جواك اديته او كنت عايز تديه. ما تزعلش لما تعمل خير وما تلاقوش. ما تزعلش لما تيجي على نفسك عشان خاطر حد وهو ما يقدرش. ما تزعلش على كلمة حلوة قلتها قصادها 100 مليون وجع. ما تزعلش على حاجات كتير بتعملها وما لقيتلهاش مقابل. ما تزعلش وما تنساش كلمة حلوة من حد. ما تزعلش على صدق مشاعرك عشان عند ربنا غالية قوي. الإنسان بينسى بس ربنا ما بينساش. ما تزعلش وافرح لأن ربنا هيعوضك. فعلا احنا اللي بنأذي نفسنا لما بنتمسك بالناس الغلط.